وحياة اللي راحوا واللي صاروا الحن، وحياتك يا أرض ويا تاريخ الحزين، يا رفيقي اللي استشهد، يا شعب اللي تشرد، رح نرجع نتلاقى، رح نرجع نتوحد، وعد علي يا شعب فلسطين. لن أنسى أبدا حجم الدمار ولا الشعور بأن الموت كان أحيانا على مسافة قريبة. أنا شيرين أبو عاطلة، جنين، فلسطين. أنا لما بيصير شي بحس حالي إني لازم أكون بالميدان، ما بقدر أكون بالمكتب. وإنت هلأ بمكان أحلى وأحسن وبقلوبنا كلنا. وداعا صوت فلسطين، وداعا شيرين أبو عاقلة. شيرين أبو عاقلة فلسطين المحتلة. شيرين أبو عاقلة هي صوت كل فلسطيني. شيرين أبو عاقلة هي المؤثرة الحقيقية. شيرين أبو عاقلة صوتك باق. شيرين أبو عاقلة أنت الخبر، ذكراكي باقية. شيرين أبو عاقلة صوت الحق. شيرين أبو عاقلة أكثر من 25 سنة بتوصل لكل بيت ولكل أنحاء العالم الانتهاكات والحقائق اللي بتعرض لها الشعب الفلسطيني عن طريق الاحتلال الإسرائيلي. رحمك الله يا شهيدة الحق. شيرين أبو عاقلة صوتك هو صوت الحق اللي عمره ما رح يموت. شيرين أبو عاقلة ما ننساك. هنا ينتهي الكلام ولا يبقى للحرف معنى، فكل الكلام رخيص في رحيلك يا شيرين. شيرين أبو عاقلة هي جزء لا يتجزأ من كل بيت وعيلة بفلسطين. شيرين أبو عاقلة إحنا وإحنا صغيرين وإحنا متابعينك وبنشوفك كيف دايما من أول الناس والصحفيين والمراسلين لتغطية الجرائم الإسرائيلية في فلسطين. شيرين أبو عاقلة أنت صوت فلسطين وصوت الحرية وصوت الحق. شيرين يا صوت الملايين، شيرين يا صوت فلسطين، فيكي مرفوع الجبين من القدس حتى جنين، كلنا أنت يا شيرين. شيرين أبو عاقلة ماتت الله يرحمها بس صحت الضمير الإنساني في العالم. ليس سهلا ربما أن أغير الواقع، لكنني على الأقل كنت قادرة على إيصال ذلك الصوت إلى العالم. أنا شيرين أبو عاقلة. وداعا شيرين أبو عاقلة.